بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيبنا يا رسول الله. خوتي خواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد وصفة جديدة من قناة فاترحة. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم واحد الغريبة اللي كتجي مشقة وكتجي في المذاق زوينة بزاف، في مكونات جد بسيطة واللي ناجحة من اول تجربة. ندوزو مقادير وطريقة التحضير ديال هاد الغريبة هذه. بسم الله على بركة الله. عندنا في المقادير اخواتي، عندي 250 غرام ديال الكاوكاو. انا دائما كنستعمل الكاوكاو داك البلدي الصغير. كتاخذوه تنقيوه وكتحمروه في الفرن، يعني كتقابلوه حتى كيتحمر لكم صافي. من بعد كتخلوه يبرد وكتقشروه وكطحنوه. عندي كاس عنبه ديال سنيده، وعندي كاس الا ربع من الزيت، ربعه ديال الزبده، جوج خمارات ونصف ديال خميره الحلويات، وعندي الدقيق. انا تما عبرت نص كيلو ديال الدقيق، وغادي نبقى ندير على حسب الخليط. في الكسريه درت قرصه ديال الملح، درت كاس ديال سكر خاشن، ودرت ربعه ديال الزبده مارغرين. غادي نخلط مزيان مزيان حتى كينسجم داك السكر مع الزبده مزيان، ومن بعد غادي نزيد باقي المكونات. صراحه غريبه اللي سهله بزاف، يعني تقدروا توجدوها في اخر لحظه، اللي ما كتاخذ لا وقت لا مجهود لا مكونات اللي هي مكلفه. وفي المذاق كتجي زوينه، كتجي هشيشه بزاف، كتذوب في الفم، وكما شفتوا راه كتجي مشقه. انا ما بغيت نقطع حتى شي مقطع بالفيديو، يعني خليت الفيديو عادي هكذا باش تتبعوا الطريقه من اولها حتى لاخرها وتجربوها ان شاء الله، واكيد غادي تنجحوا فيها. انا من بعد ما خلطت السكر مع ديك القريصه ديال الملحه والزبده مزيان، دابا زدت كاس الا ربع من الزيت. غادي نخلط المكونات، ومن بعد غادي نزيد ديك ربعه ديال الكاوكاو، 250 غرام ديال الكاوكاو اللي كما قلت لكم حمرته وقشرته وطحنته. غادي نزيدو نخلط ونبقى نزيد من بعد الدقيق مع خميره الحلويات. يعني في اي حلوه حنا كنصيبوها ملي كتكون فيها الزبده، ولا بد كنخلطوا الزبده مزيان في الاول مع السكر، ومن بعد راه كنضيفوا الزيت وكنخلطوا حتى كترجع لينا بحال البوماد. عاد كنبقاو نزيدوا باقي المكونات. هنا كما شفتوا اخواتي راني ضفت الكاوكاو. صراحه الكاوكاو كنضيفوه في الحلويات سواء في الصابلي او في الغريبات، كيعطي واحد المذاق اللي زوين بزاف. وخصوصا هاد الغريبه هذه الكاوكاو نسمتها بالقرفه، يعني عطات واحد المذاق اللي زوين زوين زوين. تقدروا تستعملوا نصف ملعقه صغيره د القرفه. انا صراحه هنايا كانت سالات لي القرفه، درت تقريبا واحد راس ملعقه صغيره صافي. نتوما بغيتو ديروا راس ملعقه، كيف ما تقدروا ديروا نصف ملعقه صغيره صافي. كنخلط، ومن بعد كنبقى نضيف الدقيق شويه بشويه وانا كنخلط العجين. كما قلت لكم ما حذفت والو من هذا الفيديو هذا. يعني خليت الطريقه موضحه وطريقه يعني كما كتشوفوا هكذا، باش ان شاء الله تشوفوا جميع الخطوات. كما قلت لكم اخواتي، الدقيق انا هنا عبرت 500 غرام، نصف كيلو ديال الدقيق، ولكن ما استعملتهاش كامله، يعني غادي نخلي شويه ديال الدقيق. وكما شفتوا راه كنضيف الدقيق شويه بشويه وانا كنخلط الخليط. يعني هاد الغريبه خصها تكون طريه، ما تكونش جاريه، ما تكونش قاصحه، خصها تكون طريه وفي نفس الوقت تكون مجموعه. ضفت شويه ديال الدقيق، ومن بعد درت 2 ساشيات ونصف من خميره الحلويات، فئه 8 غرام في كل ساشي. غربلتها ضروري كنغربلها. غادي نخلط، ومن بعد غادي نبقى نزيد الدقيق شويه بشويه وانا كنخلط، يعني حتى كنخلط الغريبه بلا ما تدلكوها بلا ما تعجنوها، يعني غير كتخلطوها صافي. وانا كنضيف الدقيق شويه بشويه حتى كنتحصل على القوام اللي يكون كما قلت لكم رطب، وفي نفس الوقت تكون مجموعه. تقريبا 500 غرام ديال الدقيق شاط ليا واحد 2 معالق كبار من الدقيق.
انا كنحاول نجمعها، راه ما كنعجنهاش اخواتي، راه كنجمعها صافي. وغادي نوجد السكر كلاصي. دائما كنستعمل السكر كلاصي سبيسيال، هو اللي كنخدم به خصوصا الغريبات. كنستعمل السكر كلاصي سبيسيال، يعني كنت وريت لكم الماركه في الفيديو السابق ديال المعلكه بكاوكاو. انا كما شفتوا اخواتي تقريبا شات لي 1-2 معالق صافي من الدقيق، وكما شفتوا العجينه راها طريه وفي نفس الوقت راها مجموعه. انايا خديت السكر كلاصي ممتاز، خديته وغربلته ضروري. كناخذ الميزان، بغيتو كان عندكم الميزان كتوزنوا الغريبه ديالكم، كتجيكم كل حبه قد اختها. ما كانش متوفر عندكم راه كديروا عندكم ميزانكم. انا هنا في الغريبه درت 27 غرام حتى ل 28 غرام ديال في كل كره من الغريبه. كنستمر بنفس الطريقه حتى كنسالي العجين كامل، ومن بعد عاد كنمشي كنفندو في السكر كلاصي. وفي هذه المرحله هذه كنكون شعلت الفرن. انا عندي غير فرن ديال الغاز، كنكون شعلته لان دائما كما كنعرفوا الغريبات كيبغيو الفرن اللي كيكون سخون مزيان. خديت واحد اللاطه اللي لبستها بالورق ديال الفرن. ودابا كنبقى ناخذ كل كره كندوزها في السكر كلاصي، ومن بعد راه كنضغط عليها واحد شويه كما كتشوفوا، راه ما كنضغطش عليها بزاف، يعني راه كلشي واضح في الفيديو. وكنحطها في اللاطه اللي غادي ندخلها الفرن. كنستمر بهذه الطريقه مع جميع الكريات اللي عندي حتى كنعمر اللاطه ديال الفرن. ومن بعد راه كنغرس في كل حبه ديال الغريبه، كنغرس فيها حبه ديال اللوز. وإلا عجبكم الفيديو وعجبكم الوصفات اللي كان نشارك معكم اخواتي، ما تنسونيش باللايكات ديالكم، ما تنسونيش بالتعليق ديالكم، وقولوا لي اي وصفه بغيتوني نشاركها معكم، ديروها لي في التعاليق وان شاء الله غادي نشاركها معكم باذن الله. هنا من بعد ما عمرت اللاطه صافي راه كناخذ كل حبه ديال اللوز كنغرسها في الوسط ديال الغريبه. كما تقدروا تستعملوا الكاوكاو، يعني كان متوفر عندكم اللوز كديروه، ما كانش متوفر راه كتستعملوا كاوكاو. ومن بعد راه كندخل الغريبه. كندير انا كما قلت لكم عندي الفرن ديال الغاز، كندير النار كتكون على الوجه ديالها، كنسد الفرن كنخليها واحد 5 دقائق اولا 6 دقائق، يعني كل اخت على حسب الفرن ديالها. انا صراحه عندي الفرن ثقيل، يعني ماشي داك الخفيف اللي دغيا كيحرك. صافي كنخليها حتى كنطلع عليها كنتلقى الغريبه كامله تشقات. ومن بعد راه كنطفي يعني النار على الوجه ديالها، وكنخلي النار من تحتها كطيب حتى كتاخد يعني كتاخد اللون المطلوب وكتاخد حقها في الطياب. ودائما الغريبه راه ما كنجهد، يعني جميع الحلويات راه ما كنجهدوش النار، ما كتكونش ناقصه بزاف ميته وما كتكونش مجهده. صافي كنخليو الغريبه ديالنا كما قلت لكم حتى كطيب. من بعد من كنخرجوها راه ما كنقيسوهاش، يعني كنخليوها تاخد وقتها في الطاوه حتى كتدفى لينا اولا حتى كتبرد. ومن بعد راه كناخدوها كديروها في واحد البواطه اللي كتكون كتسد مزيان مزيان هكذا باش ما تدخلهاش الرطوبه وترطب ليكم. وكما تقدروا الا كان عندكم داك السطل ديال النيدو، ديك البواطه ديال النيدو صراحه كيحافظ على الغريبات على الفقاس، زوين بزاف. تقدروا تستعملوه فيه الحلوه ديالكم وتسدوها مزيان. انا اخواتي من بعد ما خرجتها من الفرن كما شفتوا كنعتذر على هاد التصور هذا. هنا خرجتها من الفرن مباشره من صورتها معكم كما كتشوفوا كتجي تبارك الله كلها مشقه، وكتجي يعني كتجي زوينه بزاف، وحتى المذاق ديالها والله العظيم كتجي رائعه في المذاق. كنتمنى من قلبي انكم تجربوها، واكيد غادي تعجبكم وغادي تردوا عليا في التعاليق. انا بين صورتها كان يعني كان ما كانتش الشمس، كان مشالحه صراحه باش درت لكم داك الفيديو في التصوير نتاعها. وكنتمنى اخواتي انكم تجربوها واكيد غادي تنجحوا فيها.
الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم، وما تبخلوش عليا بالتعليقات ديالكم الزوينه. واللي اول مره كيشوف القناه نتمنى يدير ابوني ويفعل الجرس هكذا باش يوصلكم كل جديد، وبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء. ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد مع وصفه جديده. خليتكم على خير والسلام عليكم.